Salut chers élèves. دونك غادي نكملو لي سين ديالنا ديال اونتيغون. كيف ما سبق درنا لا سين 10. اخر سين درنا هي 10 و11. 10 كان دوزيام ديالوغ ما بين اونتيغون واختها اسمان، و11 كان عندنا ديالوغ ما بين لو كور و كريون. دابا غادي نشوفو 12 يعني فين جا هنا ايمون، يعني عندنا الفاس يعني المواجهه ما بين كريون و ايمون، يعني لو فيس ديالو يعني كريون وولدو ايمون. دونك هاد لا سين هادي لا سين 12 غادي نديرو جميع الاسئله والاجوبه اللي فيها، اللي غتساعدكم بزاف على الفهم ديال التكست النص. نهار الامتحان اللي عطاوكم هاد الباساج هذا يعني غالبا كيحطوا هاد لي باساج مهمين، وهاد لا سين ديال ايمون كريون مهمه بزاف. يعني غالبا كيحطوا هاد لا سين هادي اللي عطاوكم اسئله ديال الفهم من خلال هاد لا فيديو. جميع الاسئله والاجوبه ديالو مع الشرح غادي تفهموا نهار الامتحان اسئله المتعلقه بالنص. ما غاديش يكون عندكم مشكل في النص، غير خصكم تركزوا مزيان. وبالنسبه حتى الناس اللي ما قراوش لاسين، حتى الناس اللي ما قراوش هاد لاسين هادي، من خلال هاد الاسئله والاجوبه غادي يلقاو جميع المعلومات، غادي تلقاو جميع المعلومات اللي غادا تفيدكم في هاد لاسين هادي. يعني حتى اللي ما بغاش يقراها من خلال الاسئله والاجوبه صافي كتولي عارف هاد لاسين هادي كامله علاش كتهضر. دونك اون فا كومونسي. Que demande et supplie aimant. ملي دخل ايمون شنو بدا كيطلب وكيتوسل من الاب ديالو، يعني من كريون شنو بدا كيطلبو. دونك ايمون demande et supplie son père، كان كيطلبو دو sauver sa fiancée انتيغون باش ينقذ الخطيبه ديالو انتيغون، يعني كان كيتوسل ليه باش ينقذها وما يقتلهاش. Comment Crayon apparaît-il devant son fils؟ كيفاش كريون بان قدام ولدو، يعني بطريقه اللي كان كيرغبو هو ولدو كان كيرغبو. كيفاش بان كريون؟ دونك بان ضعيف، il apparaît faible, épuisé يعني fatigué et incapable de faire quoi que ce soit pour son fils. وما قادر يدير حتى شي حاجه، incapable ما قادر يدير حتى شي حاجه لو حاجه بسيطه على قبل ولدو. montrer la tendresse de Crayon pour son fils، يعني واخا كان ما قادر يدير حتى شي حاجه على ولدو على قبل ولدو، ولكن كان كيقنعو وكيعطيه دي زارغيمون، وكان معاه حنين. طوندغيس يعني الحنان، كان معاه حنين وكان كيهضر معاه كيقول له يعني هادو هما جوستيفيكاسيون مون بتي مون غارسون. يعني ما كانش كيهضر معاه بواحد يعني ما كانش كيهضر معاه قاصح، ولكن ما كان قادر يدير على قبلو والو. Quelle image Aimon avait-il de son père؟ شنو هي الصورة ولا النظرة اللي كان واخد ايمون على باه، يعني قبل ما يحكم اونتيغون، قبل ما يحكم على اونتيغون شنو هي النظرة اللي كان واخد على كريون. avant la condamnation de sa fiancée، يعني قبل ما يكون قبل الحكم على الخطيبة ديالو، ايمون افي ليماج دان بير بويسون، كانت عنده واحد الصورة ديال واحد الاب بويسون، يعني قوي، فور، يعني بويسون يعني عنده القدرة، فور قوي، كوراجو. يعني كان هو في واحد الباساج بقى كيقول له يعني انت هو اللي كنتي قوي، انت دونك كانت عنده واحد الصورة زوينة على الاب ديالو. quelle image avait-il après la condamnation d'Antigone؟ وشنو هي ليماج، عاوتاني شنو هي الصورة اللي ولات عنده من بعد الحكم على أنتيغون؟ يعني هذيك ابخي بلوطون هذيك افون ودابا ابخي، يعني ابخي لا كونداناسيون. دونك ابخي لا كونداناسيون سيت ايماج ا شونجي، الصورة اللي كان واخد على الاب ديالو تبدلات. il ne voit qu'un père faible، ما كيشوف غير واحد الاب فابل ضعيف، انكابابل داجير وما قادش يتحرك ولا يدير شي ردة فعل على قبله. pourquoi Crayon n'est-il pas libre؟ علاش كريون ماشي حر، يعني يقدر يدير اي حاجه بغاها. pourquoi Crayon n'est-il pas libre؟ à cause de la politique et de la raison de l'état، بسبب لا بوليتيك يعني بالسياسه يعني والوضعيه اللي هو ولا فيها ما يقدرش يدير اي حاجه. سي لوي لو روا، يعني حتى هو لو روا، il doit donner l'exemple، خصو يكون هو المثال، يعني ياخذوه قدوه، يابليكي لا لوا وخصو يطبق لا لوا. qu'est-ce qu'il a fait le cœur؟ شنو دار لو كور؟ يعني في الانترفونسيون ديال لو كور، التدخل ديالو شنو دار لو كور؟ دونك فهاد لا سين هادي لو كور بروبوز دي سوليوشن، اقترح دي سوليوشن على كريون.
دونك هاد لاسين هادي فيها كريون ايمون وحتى لو كور كنت ما ذكرتهاش في الاول، حيت لو كور اي واحد التدخل ديالو خفيف، يعني عطانا غير واحد دو فراز ولا 3 ليها ما ذكرتش. مي هاد لاسين هادي يعني نقدروا نقولوا هاد لاسين ديال فيها البيرسوناج اللي فيها فيها ايمون وكريون اي لو كور. دونك اسكو كريون اكسبت لي سوليسيون دو كور؟ هادوك الاقتراحات اللي اقترح عليه لو كور بقى كيعطي واحد الاقتراحات للكريون، واش كريون قبلهم؟ non crayon rejette les solutions. Elle a refusé les solutions proposées par le cœur. رفض les solutions اقتراحات. En faveur de qui intervient le cœur؟ يعني هاد لو كور هذا تدخل بعدا هو يعني بحال كنقولوا حنا كيدافع على من ولا من جهة من جا. دونك il intervient en faveur d'Antigone، يعني هو جا من جهة أنتيغون. quelles sont les solutions de cœur؟ شنو هما لي سوليسيون الاقتراحات ولا الحلول لي بروبوزيسيون بيان لي سوليسيون دو كور اللي عطاهم لو كور يعني بور سوفي أنتيغون؟ قال كريون قال له دير كي فول، قول انها فول يعني حمقى، وبيان لونفيرمي ولا يسدوا عليها يعني يسجنوها، غاني دو طون لا فير فوير دوما ولا نربحوا الوقت باش نهربوها غدا. دونك كان كيعطيه مي كريون كان كيرفض. كيسكيل افيرم كريون؟ من خلال الاجوبه ديال كريون شنو اكد لينا كريون؟ كيسكيل افيرم؟ كريون افيرم كي ne peut rien faire pour Antigone، انه ما يقدر يدير حتى شي حاجه على أنتيغون. حداجه في الاول كان كيحاول يقنعها ان تطلع للشومبر ديالها وتقول انها مريضه، وكان كيدفعها بالقوه، ولكن هي كانت عنيده. دونك دابا ما يقدر يدير حتى شي حاجه على قبلها. حداجه الناس بلوطو حنا نتوما تشوفوا في لوطخ كيستيون. pourquoi Crayon ne peut-il épargner Antigone؟ دونك هنايا علاش ما يقدرش، دونك pourquoi علاش ما يقدرش ينقذ أنتيغون؟ car la foule يعني هنا كيقصد بها الجماعة، يعني هما السكان ديال تاب qui ne peut pas contenir et au courant de la condamnation. courant يعني هما سايق الخبار لهاد لا كونداناسيون، ما يمكنش هو يقول انها شي ما هو يعني خايف منهم، بما ان عنده واحد، بما انه لو روا خصو ابليكي لا لوا، بما انه الملك خصو يطبق سميتو ويكون هو ليكزامبل. دونك هو خايف من هذيك لافول وخايف على الوضعيه ديال والاستقرار ديال تاب. comment la foule est-elle décrite dans cette scène؟ باش بقى كيهضر هو على لافول وكيقول ان ما يقدرش، وديجا هما سايقين الخبر وعارفين كيفاش وصف هذيك لافول. كوم ان انيمال، وصفهم بحال انيمال كي يورل اي كي مناس، قال لهم يعني هما حدا الباب راهم كيغوتو كيصرخوا كي يورل، يعني هما سايقين الخبر اي مناس لا ستابيليتي وكيهدوا بالاستقرار ديال تاب. cette scène fait partie de quel moment de la pièce؟ هاد لا سين هادي ان مومون دو لا بيس كنقصدوا بها يعني هنا في لا بيس دو تياتر عندنا 4 ايتاب، عندنا 4 ديال المراحل. لا سين ديكسبوزيسيون البدايه اللي دارها لينا لو برولوغ قدم لينا، وعندنا لو نو العقده يعني فين بدات لينا لو ديبي ديالها باش بدات كتحفر على الكادافر يعني جوجة ديال خوها. دونك وعندنا لي بيريبيتي الاحداث، يعني شنو الاحداث باش كريون كان كيحاول يقنع اونتيغون وكيهضر معاها. وعندنا لو دينومون هي لا سيتوياسيون فينال، هي الاخرى يعني النهايه اللي فيها الحل والنهايه، وكتكون سوا لا فان اوروز او بيان مالوروز. دونك هاد لا بارتي هاد لا سين هادي لو ديبي دو دينومون، هادي البدايه ديال دينومون هي النهايه، يعني الاحداث الاولين ديال النهايه. quels sont les arguments donnés par Aimon؟ شنو هما لي زارغيمون الحجج اللي عطاهم من الادله اللي عطيه ايمون pour convaincre كريون باش يقنع كريون à sauver أنتيغون؟ شنو هما لي زارغيمون اللي كيعطي؟ يعني هنايا كنقصدوا لي زارغيمون الحجج اللي كنعطيه، ولا بعض المرات كيكونوا الادله على حسب المعنى اللي عطاهم ايمون باش يقنع كريون ينقذ أنتيغون. tu es fou، هنا قال له tu es fou يعني في الاول باش دخل غضبان ومقلق قالوا واش انت حمق زعما انك غادي تحكم على أنتيغون. شويه كيحاول يقنعو قال له تيو لو غوا يعني انت لو غوا تقدر دير اي حاجه، ما غاديش يعني انت اللي ممكن تقرر القرار بيديك. وشويه كيحاول يقنعو يعني الشيء ديال العاطفه، كيقول له جو سوي طون فيس، كيحاول ياثر فيه ما خلى ما دار معاه، يعني يهضر معاه في الاول بتيفو كيغوت شويه قال له انت يعني انت لو غوا تقدر دير اي حاجه. شويه جو سوي طون فيس يعني انا ولدك،
وفي الاخر قالوا crois-tu que je pourrais vivre sans elle يعني واش كتظن انني نقدر نعيش بلا بها. المهم كيحاول يخلعو ولا ياثر فيه بجميع الطرق كيهضر معاه مي اون فان، ولكن هاد لي زارغيومون انوتيل يعني اون فان بدون جدوى. ما قنعوش كريون يعني هو بالنسبه له صافي ترو طار. Crayon refuse ce que lui demande aimant. Relevez les arguments qui montrent ça. يعني ملي كريون رفض هادشي اللي كيطلب منه ايمون، شنو هما غولوفي استخرج لي زارغيمون اللي كتبين لينا هادشي. elle a parlé maintenant tout تاب سي سكيل ا في، يعني وتاب كلها ساقت الخبار وعارفاها شنو دارت. dans sa dernière réplique يعني في اخر جمله ريبليك ايمون s'adresse-t-il au sentiment، واش ايمون بقى كيهضر يعني كيوجه الهضره لباه بلي سونتيمون احاسيس او على ريزون دو سون بير، ولا لا ريزون يعني بالمنطق ولا شي حاجه الحق المنطق، شي حاجه اللي هي لوجيك. دونك ايمون سادريس او سونتيمون دو سون بير، اللي كيحاول ياثر في باه بلي سونتيمون كيقول له جو سوي طون فيس، زعما انا ولدك وشوف كما كنقولوا انا ولدك وشوف من جهتي. relever le lexique de la folie يعني استخرج لو شون ليكسيكال الحقل الدلالي ديال لا فولي ديال الحماق التسطية، الكلمات كاع الكلمات اللي كتدل على الحماق. دونك باش قال له في الاول tu es fou لا فولي فول كوم ان فو، هنا باش كريون كان خارج كوم ان فو باش هي درت دونك هو ردة الفعل ديالو كان كوم ان فو. كانت عندنا في ديداسكالي. comment aimant apparaît-il dans cette scène، كيفاش بان ايمون فهاد لاسين هادي، يعني الحاله ديالو انيرفي معصب و او ميم طون يعني في نفس الوقت او ميم طون شوكي مصدوم. quel est le sentiment exprimé dans les didascalies relatifs à aimant. دونك يعني من خلال لي ديداسكالي غادي نجبدو لي سونتيمون. لي ديداسكالي هما داكشي اللي كيكون في التكست مكتوب يعني كيكون بعض المره اون غرام مكتوب يعني اون غرام مكتوب بلون كحل مغلوق، ولا كيكونوا اونتر بارونتيز. هاد لي ديداسكالي هما لي زانديكاسيون سيني كيعطيونا دي زانفورماسيون، كيعطيونا معلومات على لا بياس اللي عندنا، كيعطيونا معلومات على لي بيرسوناج، على لو ديكور، شونجمون تغيرات الحاله ديال البيرسوناج. دونك كيعطيونا هادو كيكونوا خارجين على النص، ماشي لو بيرسوناج هو اللي كيقولهم، ما كيتعطاو من طرف لوتور، كيكونوا مكتوبين كيخليونا نزيدو نفهموا لو ديالوج يعني الحاله ديال كل بيرسوناج. لو ديكور هما فين واقفين فين جالسين شكون دخل، دونك التغيرات ولي شونجمون. دونك من خلال هذاك لي ديداسكالي كاملين انا يعني نقدروا نستنتجوا ان ايمون غوسون كيحس بلا تريستيس اي لا كولير، كيحس بالحزن ولا كولير يعني القلق. عنده هنا يعني الاحاسيس عنده كاملين تقريبا، حتى لو شوك في الاول باش دخل كيجري وكيقول له tu es fou. دونك عنده جميع لي سونتيمون ديال الحزن والقلق و لانكيتود لو شوك. comment aimant quittait-il la scène، باش خرج ايمون في الاخر من لاسين، الطريقه اللي خرج بها يعني كيفاش ايمون كيتي لاسين اون كورون، خرج من لاسين وهو كيجري. دونك يعني حيت هو كان معصب و دونك غادي نشوفوا علاش هو خرج كيجري. pourquoi يعني لا كوز pourquoi aimant quittait-il la scène en courant. pourquoi pour retrouver sa fiancée، تابع أنتيغون كيعيط لها أنتيغون باش يتبع ولا يلقى ويقلب على sa fiancée الخطيبة ديالو أنتيغون. quel registre de langue domine dans le texte. دونك هاد لا سين هادي شنو هو لو ريجستر دو لونغ اللي مهيمن فيها يعني اللي اغلبيه كاين. بعد مره كنلقاو كيدخل شي بيرسوناج كيتغير لنا لو ريجستر دو لونغ، مي شنو هو لي دومينون يعني اللي مهيمن عندنا في هاد لا سين هادي. وحنا ديجا عندنا 3 ديال لي ريجستر اللي كنعرفوهم، عندنا كورون فاميلي و سوتوني. دونك في هاد لا سين هادي عندنا لو ريجستر كورون. لو ريجستر كورون يعني هو اللي كيكون يعني ما فيش الاخطاء، ما فيش سوبريسيون دي مو، ما كاينش لابغيفياسيون اختزال ديال الكلمات، ما كاينش لارغون دارجه، يعني هو السامبل واللي كنقراوه يعني هذا يعني بحال يعني اللغه الفرنسيه اللي كنقراو ماشي الدارجه. الدارجه هي ريجستر فاميليي يعني تما كيكون عندهم واحد لونغاج بوبولير يعني شعبي. وكان عندنا في هاد اونتيغون في هاد لا بياس ما بين لي غارد
لي غارد كيهضروا بواحد لونغاج بوبولير يعني اون ارغون دارجه. وعندنا لو روجيستر سوتوني، يعني لو روجيستر سوتوني كيكون ديال لي غوا.